شكون دايرة story اليوم؟ انا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم. مانيش ندير لكم les stories parce que اصلا مانيش ندخل انستغرام، مانيش même pas نشوف les publications تاع ناس واحد اخرين ولا les stories تاع ناس واحد اخرين على جال la connexion. الله غالب. ان شاء الله اللي راهم يجوزوا في الباك، ان شاء الله تكونوا خدمتوا مليح وخدموا مليح، وان شاء الله تجيبوه كامل باش نغنوا لكم مبروك مبروك. Voilà، sinon حاجة واحدة اخرى، انا راني مشغولة في خدمه، je prépare quelque chose، je prépare quelque chose، oui، bientôt ان شاء الله جديد باذن الله، حنتفرحوا بزاف جديد وحيعجبكم بزاف ان شاء الله يا ربي. Sinon كي رانا نهضروا على جديد، كيما شفتوا كاين ان شاء الله ننفيتيكم ونعرضكم، كاينه حفلة le 24 جوان بهذايا ان شاء الله باذن الله، في حفلة في théâtre de verdure مع Agriculture. كاين انا، كاين موح ميلانو comme DJ ستارلايت. و enfin ما كومش رايحين تشتكوا لي من هذاك تاع مش حنشوف les messages تاع ما كفاتش بلاصة او ما خلاوناش ندخلوا parce que خلاصوا البلايص وخلاصوا les tickets. Théâtre de verdure اللي جاي تحت لوراسي يرفد plus de 2000 personnes، يعني كامل راكم رايحين تدخلوا وراح تكون كاينه la sécurité parce que je fais confiance في Agriculture. ماشي la première fois ولا la deuxième fois اللي نخدم معاهم، l'organisation تاعهم، la sécurité تاعهم، دائما دائما je fais انا le commentaire بلا ما هما يسقسوني، انا je fais les commentaires نقول لهم واو، la sécurité تاعكم و l'organisation ما شاء الله. Donc ديروا في بالكم بلي الحفل راح يكون familial، راح يكونوا كاينين les familles، la sécurité حتكون، البلايص راح يكونوا. Donc مرحبا بكم كامل le 24 جوان على 9 تاع الليل في théâtre de verdure. نقلبوها، راح تشوفوا صوالح جدد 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 تاع. Bon، كاين بزاف العفايس لازم نقولهم لكم اليوم. تشوف، la dernière fois كي رحت لبروكسل وكاين بزاف اللي بعثوا لي، اللي يسكنوا تما في la Belgique، قالوا لي علاش ما قلتيناش باللي كي جاية وما نحضروا لك الحفلة هذيك وكاع. وانتم حكيت لكم كلش، على بالكم كيفاش باش رحت. C'était pas prévu، انا ماشي c'était pas prévu، ما كنتش عارفه بلي راني حندير فيزا le jour تاع اللي ديت فيه الفيزا، le jour اللي رحت فيه و le jour هذاك النهار اللي كانت كاينه الحفله. Donc c'est pour ça اللي ما قلت لكمش، ما annonc حكيت لكمش. Et d'ailleurs je remercie encore une fois l'ambassade de Belgique اللي à chaque fois il me facilite la tâche، à chaque fois يسهلوا لي، يعني يعطيهم الصحة، vraiment vraiment merci beaucoup نقول لهم. Et là cette fois، donc كامل mes fans والناس اللي يحبوني اللي يسكنوا في بروكسل ولا في les environs de Bruxelles، نقول لكم je vous attends le dimanche 26 juin prochain ان شاء الله à Bruxelles، à la salle Gala اسمها du Birmingham، voilà، Birmingham Center، pour un dîner spectacle à l'occasion des 60 ans de l'indépendance d'Algérie en solidarité avec la Palestine. Voilà. Donc حاجة مليحة، déjà كي قالوا لي هذا الخبر هذا بلي نكونوا متضامنين مع فلسطين، حين يكونوا داني ماشي غير انا، حيكونوا حين يجيبوا دبكه، حين يجيبوا groupe تاع فلسطينيين. Donc هاد l'événement كامل راح يكون organisé par سيلا شريفي de là-bas ASBL. نقولها merci pour l'invitation parce que هي اللي دارت لي كامل les démarches كيما la première fois و elle était professionnelle، elle était là. Donc voilà، نقولها merci beaucoup encore une fois. الناس اللي يسكنوا في la Belgique ولا في بروكسل، mes fans، الناس اللي يحبوني، voilà، parce que la première fois قلتوا لي علاش ما قلتيلناش، هاد الخطرة راني قلت لكم et bien avant تاني. J'espère vous voir تما وندوزو وقت الشباب ان شاء الله يا ربي ونفرحوا كامل كيف كيف. و par contre c'est une bonne nouvelle للناس اللي كانوا يعيطوا لنا في التليفون ويبعثوا لنا les messages ويعيطوا في l'assistante ولا يبعثوا لنا les messages في انستغرام، اللي عايشين في فرنسا، دائما يقولوا لي علاش ما تجيش تغني لنا هنا عراسنا. On n'avait pas de visa, j'avais pas de visa pour le moment. الحمد لله يا ربي. Donc c'est une bonne nouvelle pour vous. Voilà، هذا هو le numéro de téléphone. الناس اللي عايشين في فرنسا ولا عايشين في l'étranger، bon كامل l'Europe، يعني هي beaucoup plus فرنسا اللي كانوا يعيطوا لنا بزاف. Donc pour le moment j'ai le visa، الحمد لله يا ربي، on peut se déplacer. Vous pouvez appeler ce numéro de téléphone. هذا هو. اذا ما قدرتوش تعيطوا appel téléphonique، عيطوا appel WhatsApp، on est joignable sur WhatsApp. Sinon vous envoyez un message، elle vous répondra، l'assistante. مرحبا بكم كامل و je suis très très contente بهذا الخبر هذايا. J'espère que نتوما تانيك تكونوا فرحانين ليا. اليوم راني لابسه من عند Fashion Shop. لا، نلبس من غير من عنده، ça fait واحد 2 mois هكاك وانا نلبس غير من عنده. Le haut, je pouvais le bas، شحال بارد وخفيف، واحد la qualité، شوف واحد la qualité بزاف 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 شابه. Même le bas, même le bas، شوفوا la qualité، خفيف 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 خفيف، بزاف شباب و les qualités، voilà.